معنا على شدا اف ام، مرحبا بكم معنا في رشيد dans 10. ان شاء الله بحول الله ندوزو قيزون مع بعضياتنا و voilà، برنامج بحال جميع البرامج اللي كندوزو معكم لحد الان بطبيعه الحال على شدا اف ام، que ce soit الصباح ولا في العشيه ولا بالليل. Franchement, aujourd'hui كاينه واحد la grille اللي هي زوينه. Donc voilà، صباحكم مبروك، مرحبا بكم. اليوم الجمعه، جمعه مباركه للجميع، جمعه 6 شتنبر 2019. معنا l'équipe كاملها بطبيعه الحال. Bonjour سعاد. Bonjour رشيد. Ça va? صباح الخير. صباح الخير، صباح الخير، تقول لي مساء الخير. بقى programmé على صباح الخير. صباح الخير، صباح الخير. انا راه عرفتي شنو، دابا بالليل، والله الا بالليل كنتلاقى مع ولاد كنقول bonjour. وفي خبرك حتى انا ملي كنخرج من هنا انا صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير، كلشي باقي صباح الخير. وديما انا عندي بالمقلوب، الصباح كنقول مساء الخير، heureusement كذا اذا خصني نقول والله ديما عندي بالمقلوب، وبالليل كنقول bonjour. C'est un truc comme ça. سي المهدي. صباح الخير. لاباس؟ Ça va، الحمد لله. كلشي مزيان؟ والله الا بخير. صحيحتك؟ 5 5. 5 5. بخير. 5. ومعنا عبد العالي بطبيعه الحال في les réseaux sociaux، وفي les stagiaires معنا هبه ومعنا علي كذلك، et صاحبنا سي يونس مشى يجيب قهوه، هو داخل. Et قبل ما نبداو غادي نمشيو نستمعوا لواحد chanson زويونه، حاولوا تسمعوا مزيان الكلمات. C'est la dernière chanson ديال كريستوف مايي، كاين اللي عزيز عليه، كاين اللي ما كيحملوش. Et la chanson سميتها Les gens، البشر، بنادم، الناس، je sais pas. نسمعوا. Elle était très bien écrite, la chanson. Bijou, bijou, bijou. Il y a des gens du voyage, il y a des gens qui voyagent, des gens qui restent et des gens de passage. Il y a des gens qui planent et ceux qui touchent le fond, des gens qui dorment et des gens dorment son. Il y a des gens divers et il y a des divergents, des gens qui espèrent et des gens d'Abidjan. Il y a des gens du nord, des gens du sud, des vies douces et des vies rudes. Et il y a des gens heureux, des vies tristes qui dorment dehors. Et il y a des gens heureux et d'autres qui brassent de l'or. Il y a des gens de la haute et il y a des gens d'en bas. Il y a des gentils, des gendarmes, des junkies et des scaras. Des gens qui pleurent, des gens qui rient, des Teddy Riner et des Carla Bruni. Il y a des gens valjean qui mangent leur peine. Oui, des vrais gens qui font de la peine. Des gens qui s'aiment et qui s'assemblent. Des gens différents qui nous ressemblent. Et il y a des gens heureux. Elle est magnifique, la chanson. Ouais. Les Et paroles. qui Waouh, dorment waouh, dehors. waouh. Un Il y vrai a des voyage. gens heureux. J'adore الناس اللي كتكتب D'autres qui وكتكتب مزيان. brassent de l'or. Il y a des gens heureux et d'autres qui brassent de l'or. كاينين ناس فرحانه وناس كتجمع في الذهب، ماشي كتجمع، كتكمش في الذهب. Il y a des gens de la nuit, il y a des gens du matin. Des gens qui s'ennuient, des agents de mannequins. Il y a des gens qui saoulent et des gens soulageants. Des gens qui rêvent la vie des autres gens. Et il y a des gens changeants et il y a des gens stables. Des affligeants et des remarquables. Des gens de l'Est, des gens à l'Ouest, des gens qui vont, d'autres qui restent. Et il y a des gens heureux. Des vies tristes qui dorment dehors. Et il y a des gens heureux. Et d'autres qui brassent de l'or. Et il y a des indignés, des indigents, des déjantés, des commerçants. Il y a des gens simples, des gens seuls, des gens chanceux et des gens humbles. Il y a des amants, des dirigeants, des gens qui en bavent et des braves gens. Il y a des gens gais, des sergents. Et dans tout ça, et dans tout ça, nous deux. Voilà. Et dans tout ça, nous deux. Nous deux. Et dans tout ça, nous deux. اي شوف، راه اللي بغى اللي معولي على راسو بوحدو، راه والله ما عرف يدير شي حاجه. Ça, nous deux. الراجل خاصو مراه ومراه خاصها راجل، وفي الخدمه خاصك une équipe وانت غادي، tu vois, c'est très très belle chanson. Donc هديتها لكم هذا الصباح. Voilà, j'ai beaucoup aimé, je voulais la partager معكم. قلنا علاش لا نبارطاجيوها مع Merci مستمعاتنا pour le ومستمعينا. partage, Rachid. Et mais de rien, de rien. Et c'est vrai que la chanson مكتوبه بواحد الطريقه جميله، انا بعدا عجبتني وسطاتني. Je sais pas نتوما، mais انا en tout cas j'aime beaucoup. صباحكم مبروك، مرحبا بكم معنا على امواج الشاده. سمحوا لي، راني واحد شي شويش ما عرفت فينا هما الموسيقى ديالي، mais راه ça va, ça va. يلا. يلا سيدي، صباح الخير، صباح النور، مرحبا بكم معنا على شدا اف ام ودائما في برنامجكم رشيد dans le 7-10. با يونس. صباح الخير. فين؟ Ça va? Ça va, toi? كلشي مزيان؟ الله الا بخير. صحيحتك؟ Ouais. انت هو هذاك؟ الحمد لله. فايق مزيان، ناعس مزيان؟ Ouais, 5 5 Eh ben, en forme. Faut Et te toi? mettre ça alors. Ouais. Et toi, Rachid? انا je vais bien، انا ça va, ça va، الحمد لله، ça va، فايق زويون بخير، حميدين شاكرين. الجو زوين اليوم. كيف كل صباح ها. الجو زوين اليوم. Ouais، واحد le temps bizarre، ما كتعرف، ما عرفتيش واش غادي يتصفى من بعد ولا غادي يبقى بحال ما هكا مخلوط ولا غادي تصب الشتا ولا شنو يوقع، الله اعلم، on verra, on verra. الاخر د الصيف. الاخر ديالاش؟ ديال الصيف. J'adore. Bad guy. Allez. Bad guy، قلت لك يا bad guy. لا، قلت لك. La danse ديال هذا ديال la chanson مريقله. خصني نتعلم. شكون اللي شاف فيكم كليب؟ Un peu. تا هو ديك ديك داخلين بواحد بواحد من الباب كيبان الاولاني يعاود كيبان الثانيه، mais la chanson زوينه ولا هذه؟ انا نقول لك حاجه، ولا هذه جات معاك، c'est mieux. صافي خليها، كلامك هو الكبير. هذه بلاش. Mais هادي عرفتي شنو خاصك؟ اه. عرفتي داك التاج ديال البنات مصوب بالورد. عندي. هذاك خصك تلبسيه وتقول لك هاد الاغنيه. صافي، OK. سي المهدي، لا لا، انت غادي نديرو لك، انت نبقاو نديرو لك، ما باقيش نلعبوا بشي حاجه، خلاص هذه هي الموسيقى ديالك، ما كاين لا petit biscuit لا ولا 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 ولا. صافي، OK. Ça va? Ça va، الحمد لله. نعستي مزيان؟ بخير. فايق بخير؟ الله الا بخير. الحمد لله. Bah, faites comme nous, les amis، ديروا بحالنا، هضروا مع بعضياتكم، تقاسموا مع بعضياتكم حويجات زويونين، des chansons, des livres، ما عرفت، عطا الله، قريتي كتاب عجبك، تقاسموا مع اصحابك، مع صحاباتك، مع عائلتك. مع فينا واحد القاعده خايبه، وهذه قاعده انسانيه en général، ماشي المغاربه، ديما داكشي اللي كتعلمو كتبغي تخليه عندك انت بوحدك. هذه اللهم ارحمني وارحم محمدا ولا ترحم معنا احدا، رحمة مولانا بغاها عليه والنبي صلى الله عليه وسلم، الاخرين بلاش، عايد عليهم، c'est incroyable. باغي يجنن راسو. اه donc صباحكم مبروك، غادي نهضروا معكم بزاف في بزاف ديال الحويجات كيف كل صباح دايوغ في رشيد dans 10. الموضوع غادي نخليوه هو هو دائما على 0696 56 76 77. كيف دايره حالتكم مع الدخول المدرسي؟ Ça va très bien avec هاد la musique هادي، on est devenus des clowns. كي دايره حالتكم مع الدخول المدرسي وكي دايرين وليداتكم؟ 0696 56 76 77. Le chiffre du jour من دابا شويه غادي نتكلموا عليه، c'est 11000. 11000 اش؟ On verra. مع تقريبا 7:30 الساعه الثانيه ان شاء الله le buzz du jour، غادي نتكلموا على واحد الخليه ارهابيه اللي تم القبض عليها البارح. انا هادشي بدا كيخلعني، ما نكذبش عليكم. عرفتي ولاو بزاف ديال الناس اللي ولاو انتحاريين في دماغهم، c'est un truc de fou. 3 points et cetera، رفقات سعاد، علاش نهضروا هاد الصباح؟ غادي نهضروا على واحد ثلاثه ديال les habitudes الواحد يقدر يديرهم في حياته باش يعيش سعيد ومرتاح. Donc comme c'est vendredi، ثلاثه الحوايج اللي خصهم يوليو، trois habitudes. Trois habitudes. Le point de vue de يونس من بعد. Oui. شنو عندك تما اخي؟ انا عندي واحد المشكل psychologique يعني. انت؟ لا، ماشي. لا، عارفينها بشحال. غادي نتكلموا en fait على واحد السؤال تطرح وكيدير un face à face بين المبادئ والمنطق. Eh. Donc غادي نحاولوا نشوفوا المبادئ والمنطق. Parce que شي مرات واحد غير les valeurs et la logique. واحد يقدر يكون عندك des valeurs ما غاديينش مع la logique collective. OK سيدي، le pour ou contre, pardon، غادي نتكلموا عليه حتى هو tout à l'heure وغادي نعطيكم la question باش تجاوبونا بطبيعه الحال على الصفحه الرسميه ديال شدا اف ام. Faites des déclarations d'amour الى بغيتو على 0696 56 76 77. L'info insolite تاهي جايه في الطريق ونكملوا معكم الحلقه ديال اليوم. On vous rappelle juste, bien sûr، انكم يمكن لكم ديروا des déclarations d'amour ديالكم، قولوا لاي حد بغيتو كنبغيك وكنحبك وكنتسطى عليك وكنهبل عليك على 06 96 76 56 76 77، 06 96 56 76 77. مرحبا بكم، مرحبا ب les messages audio ديالكم. غادي نتكلموا معكم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله الصباح. غادي نمشيو معكم d'ailleurs من دابا شويه le chiffre du jour، mais voilà, on fait juste عاوتاني un tour de table معنا لاله سعاد. صباح واش الخير. لاباس؟ لاباس. واش كلتي مزيان؟ الحمد لله. ايوا الحمد لله. انت لاباس؟ الله. يونس. Ouais. واش Ça va؟ واش ابو الحيا؟ الله يلا بخير. Tu sais que demain غدا هو اليوم العالمي ديال اللحايه. ديال اللحيه. نحتفلوا بك. والله c'est la journée mondiale ديال la barbe. C'est demain. Demain on fait la fête. ما محتفلينش بالناس اللي ما عندهمش اللحيه. لا هذوك ديما محتفلين. ما عندهم غير نهار. هذوك كيحتفلوا بروسهم ما كيحتاجوش الناس يحتفلوا بهم. سي المهدي. صباح الخير. انا ما فهمتش هذيك اللحيه تبقى هكاك مخليها. لا. ما بغيتيش ترجع بالطيبيط عاوتاني. Non عمرني ما خليت. كتشبه البيك واحد شويش. Non حيت تقرعت وليت تشبه البيك. وتزيد 100 كيلو اخرى. 175 عفوا 175. Voilà. شنو؟ والو. سكتي. خفتي من البيك. خفتي من البيك. خاف من البيك. خاف من البيك ولا كيفاش؟ لا لا. خاف من ال bad guy. كنفكر غير واش نحيدو ولا ما نحيدهاش حيت ما عمرني فكرت نحيد اللحيه. Non mais جات معاك. فهمتي ما راه عرفتي لحيه تقريبا بحال عنده 5 5 سنين دابا. Bien sûr كاع كامله ما صعب. يونس يولي لا انا ما كتجيش. لا انت يا خلاها. ولكن يونس ما كتجيش معاه فاش كيحيد اللحيه. يولي جمجمه. كان déjà وجهي رقيق وتنبان صغير. كيبداو الناس يقولوا لي ولدي كتكوت. عندي صوت غليظ وتيقولوا لي ولدي. كتخلعهم فاش كتهضر كيتصدموا. Ça va ولدي؟ لاباس وانت. اسمح لينا خويا اسمح لينا خويا اسمح لينا. Alors نمشيو معكم directement le chiffre du jour justement. Le chiffre du jour. نكملوا بعد الموسيقى هذه اللي زوينه. Elle donne bien en plus. Ouais, j'aime beaucoup. بحال شي دخله ديال la boîte في امستردام في 93. فهمتي؟ شحال هادي. شي نهار يقول لك مشيت صليت. وهذا راه ما تسمعهاش في باب المسجد في الصلاه اخي. الله يعفو عليك اخويا الله يعفو عليك. الله يهديك. الله يعفو عليك الله يهديك الله يهديك. دعيو معايا اليوم جماعه. دعيو معايا يوسف بالهدايه. Donc le chiffre du jour اليوم لانه دائما بطبيعه الحال كنتناقشوا في هنا في بلادنا كنقولوا oui الدنيا غاليه والدنيا هادي والدنيا هادي والدنيا هادي والدنيا هادي. جيو تسمعوا الغلا كي داير. Alors le chiffre du jour هو 11000. Mais 11000 H. Euro. Euro, bravo. الناس اللي حافظه التلميذه المجتهده. انا غنزيد ديك اللي كتجيب ديما 20 في la classe. انا نعطيها كيقولوا لا راه ال prof دايره شي حاجه ولا ال prof ولا شي حاجه. انا عندي un indice. عندك un indice. العقار. العقار exactement. غادي انا مجتهد. نهضروا justement على العقار وغادي نهضروا على العقار في مدينه الانوار اللي هي باريس اللي وصل فيها ال mètre carré. سمعوا مزيان 11000 اورو 11 المليون. 1 mètre carré. Mètre carré بغي يشري دار mètre carré يعني باش كتخلص سكن اقتصادي هنا يلاه عندك تما 2 mètres carrés. هذا ماشي اقتصادي هذا écologique. بحال دابا التلفازه بغيتي تحطها في شحال فيها هذه؟ التلفازه هي الباب ديال الدار. غتكون فيها 2 مترو 2 مترو غادي je pense plus غتشريها ب. Non mais c'est vrai وغادي القضيه apparemment كاين في le 7e arrondissement le plus cher اللي كاين 35000 اورو ال mètre carré. واو 35 مليون mètre carré. عرفتي شنو هي؟ راه بزاف. C'est énorme. Ça veut dire 70 مليون 2 مترو. تبارك الله. خليكم من هنا حتى ل 10 ضرب شي دويره carré ب 70 مليون. تبارك الله. لا ما عرفتي انا. Attends باش تعيش في باريس خصك تكون مكلخ اولا. لا attends الى عشتي في un joli quartier oui un quartier زوين مريقال machin tout ça oui. Non c'est magnifique. انا باريس انا كتعجبني كمدينه ولكن Mais c'est abusé. 11 مليون متر رشيد خصك تكون قابل على العبوديه. انا باريس انا وفات انا باريس مازال ما مشيتش اكتشفت باريس اللي بغيت انا نكتشف. C'est ديما كنكتشف باريس ديال الاخرين parce que ديما كنت كنسافر مع واحدين اخرين. والله sérieux ديما بنادم كيقول سميتو انت كتبغي دير الخطر راه on fait quoi aujourd'hui بغيت نمشي لهنا بغيت نمشي لهنا كتصدق كتلقى راسك كدور في شونزيليزي وكدير shopping machin وكترجع الطياره وكترجع بحالك. انا درتها c'est واعره. لا انا بغيت ندير باريس دوك الزناقي والتسارع وتعرف باريس ديال بصح وتعرف les Parisiens ديال بصح. Bon Trocadéro ça touristique فين كاين Tour Eiffel داك التخربيق. انا كنهضر لك على. Montparnasse, سير تسارى في les rues, tu vois, في Quartier Latin, سير تسارى في الله. C'est une belle ville. C'est une magie en fait. Apparemment كاينه واحد القهوه اللي كانوا كيمشيو لها بزاف ديال الكتاب عالميين, que ce soit d'ailleurs c'est قهوه اللي كانوا كيتجمعوا فيها الكتاب الفرنسيين, ولات قهوه اللي كيجيو لها الكتاب من العالم مجموع. D'ailleurs كان مشى لها نجيب محفوظ وكانت توثقات بصوره ديال نجيب محفوظ تما. Et tu vois, c'est des trucs بحال ما هكا اللي خص بنادم يمشي يشوف. حوايج راه كاينين حتى هنايا, ما داكشي سير تقدم من هنايا وفي الفاكتوره زيد aller-retour billet ديال الطياره, tu vois, وزيد l'hôtel ديالك وزيد هذا وشوف شحال غادي يطيح عليك البياس. راه c'est la même chose, راه بنادم كيبدا كيعقدها وصافي. ما علينا, شنو عندنا خويا؟ عندنا موسيقى جايه في الطريق. باهي جايه هي نيت من بعد. يلاه سيدي, على بركه الله, من دابا شويه غادي تصور مازال ما كتفيقي تقول لك نوض اوليدي باش الحل الخدمه. انت خدام وما مسؤولش تاع الفياق ديالك, c'est un truc de fou. كاينين. ها. كاينين. Oui, ملي كتكون مازال صغير وهذا, mais كتوصل un certain âge صافي, c'est bon, c'est لا, في هذه البلاد السعيده تبارك الله كاين. لا لا والله تا لا, سبحان الله العظيم, كنمشيو عند الوالده للدار كترجعها هي ال réveil, ما كاينش الهضره. تحيه جميع الامهات اللي كيسمعونا وكيسمعوا شهاده وكيسمعوا رشيد dans 7 10. صباح الخير. معنا كيف كل صباح بطبيعه الحال الانسه سينيوريتا ديالنا. فين هي؟ فين كرسي؟ ها انا. Ça va سعاد؟ Ça va. الانوثه ديال البرنامج, انا كنقولها وكنعترف بها, c'est الانوثه ديال البرنامج. ماشي انا. المراه اللي ما كتحسش بالانوثه ديالها, انا بالنسبه لي c'est pas une femme, je suis désolé. Merci رشيد. Bien sûr. بولحيه افين اخي؟ احنا اخي. افين جاجا؟ احنا اخي, لا احنا tranquillement. كيما قلتي, oui, الانوثه ديال l'émission de toute façon, ماشي انت ماشي انا, الانوثه ياك ها هي الانوثه. لا mais شوف, اي واحد فينا عنده un petit côté ديال ديال الانوثه. ديال الحنان ديال ديال الانوثه. اخبارك انت فيك الحنان بزاف. شتي؟ انا tu le montres pas, انا تنعرفك. Voilà, tu vois. هادي la révélation du jour, les auditeurs, يونس راه حنين. Ouais. تشاورنا مع l'équipe كامله وهذا وقررنا انه سي المهدي غادي نخليو ليه اللعبه ديالو. ياك petit biscuit. Petit biscuit. Ah oui, parce que كدوب في اتاي. ما ديك ما كنتيش كدوب في اتاي ما كناش نسميوك بيسكوي. مرحبا. نخليوك petit biscuit اخويا, c'est زوينه زوينه. Oui. مالك؟ ما تخافش ما تخافش, معاك بتاعي النعناع, ما تخافش, حتى واحد ما يقرب لك, لا تخاف لا تخاف. صباحكم مبروك, جمعة مباركة للجميع. 7:46. Les messages ديالكم على 06 96 56 76 77, 06 96 56 76 77. نمشيو نستمعوا les messages اللي كتصيفطوا لينا. Et merci, merci beaucoup على المشاركات ديالكم, merci beaucoup. Bonjour. بلاتي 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 اختي بلاتي باش justement حتى هي الله على ما تعاود ال message. Bonjour Rachid, bonjour toute l'équipe. Ah, ça va. Vous allez bien, كلشي مزيان. Ça va. سعاد, يونس, مهدي. Tout le monde va bien. على سلامتكم. Merci. وبالصحة les voyages. Merci. بالصحة، التساريحة. Merci, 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 merci. وخا جات معطلة شوية mais bon, سعداتكم. علاش؟ Ah oui, il le faut. مازال يلاه غادي ناخذ ال congé. Ah, eh ben c'est يلاه bien. غادي يبدا عندنا حنا الصيف, يلاه نبداو نسافرو, يلاه غادي نبداو. ايوا. سعداتك. حتى نتوما سعداتكم. Donc بصحتكم وبراحتكم, bonne journée, جمعة مباركة, تهلاو في راسكم. الله يحفظك. Bye bye, معكم ليلى. Merci beaucoup ليلى. Et c'est vrai, كاين واحد القضيه, الناس اللي كتمشي كتسافر حتى من بعد هذوك هما اللي كتصدق أحسن ليهم. حاجة, oui. Parce que انت مسافر عرفتي شنو هي؟ تصور انك مسافر, هذه وقعت لي وقعت لي شحال من مره, même خارج ارض الوطن, كتلاقى بشي واحد جارك ولا شي واحد كتعرفو شي. تصور انت مسافر غادي باش تستراح, تستراح من كل شيء, من l'entourage ديالك, من الصحاب, كتمشي شي مدينه كتلقى كل شيء تما. بحال ما كتحسش سافرتيش. براسك سافرتي. Alors ملي كتسافر والناس كامله الاغلبيه خدامه وانت مسافر، c'est un privilège. ليلى، ليلى وليلى، الله يهديك، زيري معنا واحد شويه. وقالت لك سعداتكم انتم استراحتوا، راه انت اللي غادي تستراحي انت. رشيد. Oui. فكرتيني بحال هذاك اللي كيسافر من برا المغرب وكيمشي لحومه المغاربه. كيبقى جالس مع المغاربه على برا المغرب. Bonjour. معكم حمزه. حمزه. اللي قال لكم. Ça va حمزه؟ Message سميتو حمزه كيهضر مع شي صاحب، والله علمك، وكيشجر راسو ولا شي لعيبه بحال ما بغا. Enfin bref, le message ديالكم على 06 96 56 76 77. كيفاش كتعيشوا الدخول المدرسي ديالكم مع وليداتكم؟ بطبيعه الحال هادشي كله كتقاسموه معنا ودائما بطريقه مباشره في رشيد dans 7 10. عطينا خويا نمشيو نديروا هذاك، نسخنوا الطرح واحد شويه. خلا مولا، يلاه سي المهدي نفيقوا الفروج. Voilà، كيف كل صباح طايت الحال كنرافقكم حتى ل10 وكنضحكوا معكم وكنشطوا معكم وكتاخذوا معنا بزاف ديال المعلومات. Et surtout قضيه اللي كنأكد عليها وكنعاودها وكنعاود نقولها، c'est toujours garder هادوك les ondes positives. دائما خليك تكون ايجابي في النظره ديالك للدنيا، للحياه، خليك ايجابي. السلبيات بركه منها parce que franchement عين صافي. هذا جهدنا عليكم صراحه، يا صافي، c'est bon، c'est وصلنا للخلام ولا وصلنا للقاع. صافي بركه، c'est bon، نطلعوا واحد شي شويش parce que et puis كاين زحام بزاف لتحت. C'est vrai, c'est vrai. C'est كاين بزاف ديال الزحام لتحت، donc نطلعوا واحد شويه مع بعضياتنا بطبيعه الحال الفوق ونرتقيو مع بعضياتنا و voilà ونفكروا في غد افضل. Ouais. C'est vrai, c'est ومازال ان شاء الله جايين des thématiques à partir de lundi. غنعاودو نرجعو معكم عاوتاني مواضيع وهذا وبزاف ديال الحويجات. كاينين فقرات اللي غادي يتزادوا كذلك في البرنامج. Donc هذا الاسبوع الاولاني، و d'ailleurs قلت انا الاثنين كان فقط voilà نعاودو نشدوا ال rythme ديالنا معكم، لانه normal شهر ونص حنا مريحين، c'est pas facile. تعاود تشد عاوتاني ال rythme، تعاود ثاني تعرف اش من vitesse باش خصك تمشي. Donc كونوا دائما معنا بطبيعه الحال على شاده وفي رشيد dans 7 10. زينب اسامه، بغيت نمشي نتقاسم معكم واحد الخبيره، الصراحه يلاه قريتها هذا الصباح هذا et franchement برزطاتني. C'est كتقول كيفاش هاد الناس كيفكروا بحال ما هكا، كتبغي غير تفهم كيفاش انه كاينين بعض الناس كيفكروا هذا التفكير هذا. كنا شفنا انا وبطبيعه الحال مدينه الرباط في الاخر بدلوا لها الطوبيسات ديالها وهذا وداروا طوبيسات جداد ماشي بحال شكل ديال مراكش وداكشي زويون ومتكتك وغزيول. نوض اسيدي نتايا واحد ثلاثه ديال الناس هادو تم الاعتقال ديالهم. OK. عندهم ما بين 22 و 25 عام. اش نديرو اش ما نديرو؟ اجي نبارطاجي في statut ديالي في فيسبوك، يلاه ونخربو ونديرو ونفعلو هذا والطوبيسات الجداد. خويا ما عندك ما يدار شي حاجه اخرى زعما تمشي تجيب شي دويره في شي ها في ضرب غلب، تشري لك شي عقل، تشري لك شي دماغ خدام، تشري لك شي حاجه. ما كنفهمش انا هاد الناس هادو كيفاش. وهو دابا جابها في راسهم، هما دابا ثلاثه جابوها في راسهم، هما تشدوا. بطبيعه الحال غادي يتم معاهم التحقيق وهذا كيفاش هاد القضيه هادي. Mais كيفاش انت ما لقيتي ما دير؟ الناس كتبغي تحسن المعيش ديالها وكتبغي تحسن بزاف ديال الحوايج. كنضلو كنسمعوا oui الطوبيسات خايبين، اللي oui الطوبيسات ما عرف مالهم، oui الطوبيسات ما عرفت هادي. نجيو في الاخر ما كاين ما يدار، السلام عليكم وعليكم السلام، نوضوا اجيو نخربوا. تخربيق والله عرفتي هادي هي قلت ما يدار. يا خصهم يترباو هادو. C'est dommage. القانون هو اللي كيربيها يونس، القانون هو اللي كيربي الانسان. انا ديما كنقولها، من القانون كيطبق على كل شيء، القانون هو اللي كيربي بنادم. Voilà. في الدينا صغير وكبير. خصهم يترباو بالقانون. Voilà, tout simplement, c'est dommage. مدينتك سميتو الطوبيسات جداد، الناس مساكن كتمشي لخداميها، كاين اللي كاين سميتو كيضرب العالم الله شحال من كيلومتر ما كيوصل حتى كيغفر ليه الله الذنوب. داروا له طوبيس زوين فاش يمشي مرتاح، جي نتايا طلع سير خربو. N'importe quoi. وهذه حتى هي من روح المواطنه justement. ما تفكرش في السي مخك، انت عندك اخويا مشكل مع الدوله، سير عندهم السلام عليكم عندي مشكل معاكم. سير اخويا البرلمان، راه يمكن لك تقترح قانون، يمكن لك دير بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج المواطنين ما عارفينهمش. بصح جماعه حنايا مثلا واحد القانون قلنا واحد القضيه هذه ما عندناش في المغرب، ارا نصوبوا هذا القانون هذا، وكدير مقترح قانون وكدير البرلمان، والبرلمان ديك الساعه هما كيشدوا من عندك النواب، وكتشوف انت شكون ديك الساعه اللي واش يدوز ولا ما يدوزش. Voilà. وكاينه قوانين اللي دازت بهذا الشكل هذا. بصح. Donc نكونوا واحد شويه نساهموا واحد شويه في مع لا، tu as raison, tu as raison. مع كيفشلوا الواحد. انت الا تبغي دير شي حاجه كيخرج لك واحد من كتبغي الجنب. تزيد لقدام كتلقى بنادم داير لك روينه. Enfin bref, ما علينا. يلا سيدي، نمشيو معكم directement le buzz du jour. Le 7-10, le buzz du jour. غنبقاو دائما في هذه القضيه ديال الشدان. الله يبعدنا، الله يبعد بلانا على بلاهم، قولوا امين. C'est vrai، الانسان كيعيش انه voilà باش تكون دائما قانوني مع راسك، ما تشفر حد، ما دير حد، ما تضارب مع حد. ما عمر البوليس تعرف شكون هما، تعرف كتولي كتعرفهم داكشي procès، voilà، هنايا une vitesse، هنا هادي، هنا. ما ديرش، ما تخافش. كتكون محترم la communauté اللي انت عايش معاها. C'est alors البارح طيب الحال تم الاعلان على انه تم تفكيك واحد الخليه ارهابيه فيها خمسه ديال الناس عندهم ما بين 27 عام و 41 عام في جوج ديال المدن، بركان والناظور. خرج بطبيعه الحال un communiqué ديال وزاره الداخليه او بلاغ ديال وزاره الداخليه، واللي كتكلم فيه بطبيعه الحال على، الحمد لله، هذه ما كنعرفش نحبسها انا. رحمك الله. الحمد لله، ميرسي اخي، الله يحفظك. Et voilà، دائما بطبيعه الحال في اطار المجهودات اللي كتبذلها بطبيعه الحال من اجل محاربه الارهاب، هاد الناس هادو كانت عندهم او لا كاينه شي علاقه مشتبهه بينهم وبين داعش. احنا مازال كنهضروا عليه. الناس كتبني بلادها وحنا كنقلبوا نخربوا البلاد. لما هذا ما مسوقش لحياته، باغي يخرب حتى حياته. لا، عرفتي شنو هو هذا يونس؟ هذا الجهل، وبنادم ما قاريش وكتلقى دماغه خاوي، وملي كيجي كيتبالى به شي واحد كيلقى دماغه خاوي وكيبدا عليه راه كاينه 72، راه كاينه 77، ما عرف شنو. كيتسناوك الفوق، راه ما كيتسناك حتى واحد وليدي الفوق، تسناك سيدي ربي، وهذيك الساعه غادي تفهم انت وياه. فضينا وسالينا هذاك الشيء، نبداو كنبقاو كنخليو بنادم كي et c'est dommage. Donc الله يجازيكم بالخير، كل واحد يحضي وليداتو شنو اللي كيدير، وقريو وليداتكم وعلموهم شنو هو التعايش، وعلموهم اننا راه كلنا بنادم، اننا كلنا ولاد 9 شهور، ما فيها لا يهودي ولا مسلم ولا مسيحي ولا ما نعرف شنو، كلنا بحال بحال، كلنا خلقنا الله. فضينا. الوعي اهم حاجه. كلنا خلقنا الله، ما من حقكش انك تقتل شي حاجه اللي خلقها ربي. فضينا، من غير الا ما دارت شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. وما تجيش تلعب معايا ديك اللعبه ديال ويلا كافر ما كافر. سير اخويا شوف انت بعدا راسك كتصلي وكدير وما عرف شنو كدير، وها العار. شوف واش انت كافر. وشوف واش دايز ولا ما دوش. C'est vrai. ياسير، ابا ياسير. صباح الخير رشيد. اخويا. صباح الخير l'équipe. صباح النور. جمعه مباركه عليكم جميعا. الله يحفظك وليك كذلك. La chronique ديال سعاد تبارك الله عليها، زعما في الصميم. ميرسي. وعجبتني وفكرتني بواحد المقوله اللي بغيت نبارطاجيها معكم ديال الحسن البصري. المقوله اللي دائما انا كنتفكرها واللي كتقول: علمت ان رزقي لا ياخذه غيري فاطمأن قلبي. Oui. يعني اللي مكتاب لك راه غتاخذها، ما كاينش اللي غادي يديها لك. Exactement. وعلمت ان عملي لا يقوم به غيري فاشتغلت به وحدي. Oui, c'est vrai. الا ما درتيش الحاجه بنفسك ما كاينش اللي غيديرها لك. وعلمت أن الله مطلع علي فاستحييت أن يراني عاصيا. وعلمت أن الموت ينتظرني فأعددت الزاد للقاء ربي. يعني مقولة واعرة. يا ريت أن كل واحد يخدم بهذا المبدأ، غادي يعيش مرتاح في حياته. صباحكم مبروك رشيد، bon week-end من دابا. Magnifique ياسير، magnifique، merci beaucoup حبيبي، شكرا لك بزاف. واحد السيده كتقول لك: malgré que j'ai un mari et un fils que j'aime énormément, mais mon papa, mais non, papa est mon amour, mon cœur et ma raison de vivre. Ouais, c'est voilà, c'est الله يخلي ليك والله يطولو في العمر و voilà, donc papa Omar de la part de Nora. Oui, mais راه كنقولها ديما، راه الحب ديال الوالدين ماشي هو الحب ديال الازواج ولا ديال الابناء ولا ديال، راه c'est pas la même chose. ماشي كي كتحب امك كي كتحب ولادك كي كتحب مرتك كي كتحب، non, c'est كاين فرق. واحد السلام. واحد السلام. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ Ça va انت؟ شي مزيان. خويا يونس، هاد الموضوع عندك اللي جبتي اليوم زوين، ولكن راه الكثير فينا حنا غادي يجبد التليفون ويبدا يصور. والله ما كذبتي يا اخي. لا عاطفه. والله ما كذبتي يا اخي، بغي يضرب فلوس. Là, j'adore. حاجة. أحسن réponse jusque-là. Vraiment. واه بلاش بلاش. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ خويا يونس، هاد الموضوع عندك اللي جبتي اليوم زوين، ولكن راه الكثير فينا حنا غادي يجبد التليفون ويبدا يصور. لا والله ما كذبت. Je t'aime. انا والله الا شطات، عرفتي جابها لاصقه. C'est vrai que عندنا هذه الظاهره، الله يستر، في بلادنا، c'est كتشوف خمسة ديال الناس مثلا يموتوا، خصك تمشي لل manivelle باش تبدل، باش تقلب عليه شي واحد بانو هو portable كيصور. التليفون خصو يحط فيديو في يوتيوب، أصاحبي، يضرب فلوس، يضرب les vues. مشكلة كبيرة هذه. Oh là là. Mais كاين واحد الجو bizarre في كازا، واحد الجو لندني، واحد الجو مضبب مزعتر، ما عرفت مالو. ديال ماري بوبينز. اه لا، عرفتي واحد الجو vraiment كيتوحم علينا، c'est ما عارف راسو واش يدير زوين واش ما يديرش زوين، ما عارفش راسو exactement شكون هو وشنو كيدير. Donc الله يجازيكم بالخير، week-end ولا شميشه، طلعوا على شميشه، et surtout que مازال ما صار الصيف، c'est رحنا مازال مكملين. شكون فيكم اللي ما يكرهش انه يعاود القراية ديالو هنا autour de cette table؟ كلشي شاخ. سعاد، علاش؟ نعاود القرايه juste pour ديك l'ambiance اللي كتكون داك le Ah, donc pour l'ambiance, pas Là, pour apprendre d'autres choses aussi. Ah, ok. Que bon, peut-être que j'ai pas eu l'occasion باش نتعلمهم. Et نتفادى شي اخطاء كنت درتهم peut-être avant. اه، يونس؟ انا الا كنت غادي نعاود القرايه، غادي نطلب منك غادي نحبس في بيت التاسعة وما نعاودش نقرا. علاش؟ نمشي parce que لاحظت باللي انا قريت، OK، ولاحظت باللي اخي شنو قراونا مفيد، OK، نو. اش قراوكم؟ قراونا شي حاجة مفيده، ولكن ما عمرهم ما قراو كيفاش دير الفلوس. انا je préfère زعما انا ولدي نقدر الى بان ليا مع l'âge ديال 16 17 عام نقدر نقول له حبس القراية وسير سير قلب على الفلوس. قلب على راسك. Parce que tu sais، بزاف ديال الناس مشاو قراو، ils ont des doctorats وداك الشيء، وفي الاخر كيتخلص. ولكن راه ماشي كلشي عاوتاني خصو يدير الفلوس، راه خصك علماء، خصك الناس اللي يعطيو الاراء ديالهم، خص الناس اللي تسقف لك، هادو اللي كيدير الفلوس. يمشيو يعلموا. Voilà. كل واحد. انت لا. Voilà، ولدي انا بغيتو يكون. مهدي؟ نبغي نعاود نقرا. فاش كتكون تعاود تقرا تقدر تعاود تعلم بزاف ديال الحوايج اللي انت طحتي في واحد الغلط اللي تقدر ما تعاودش تطيح فيه دابا، وما كتكونش كتفكر في بزاف ديال الحوايج، كتكون راسك مسالي غير لقرايتك، ماشي راسك مسالي لهادشي اللي كتفكر فيه دابا. اه، عبد العالي aussi، enfin les deux. انت باغي تعاود شنو؟ الحرفه ما عجبكش؟ Non sérieux، شنو؟ اجي اجي حدايا، اجي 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 حدايا عبد العالي، اجي اجي حدايا. سمعوا الصوت ديال عبد العالي اللي معنا في les réseaux sociaux. اه oui، سمعوا صوته في الميكرو، ما فيها باس. علاش باغي تعاود؟ قرب قرب الميكرو، قرب الميكرو. لا لا يا راجل. هو سولك، قال لك شنو باغي دير؟ ماشي صباح الخير. شنو هو الاغلاط اللي درتي؟ قول لي شلا اغلاط. Bon، c'est pas grave. انا الصراحة ما نكرهش انا نعاود، لانه كان عندي واحد الحلم في دماغي، من غير الحلم الاذاعي اللي من الصغر ديالي وانا كنحلم انا وندير الاذاعه. C'est فاش دخلت لل collège كنت باغي ندير section anglaise normalement. اه OK. ايوا ما صدقتش، كنت باغي نكون prof ديال l'anglais. D'accord. اه، يكون prof واعر راشد. C'est vrai que رشيد un prof غيكون واعر. Prof d'anglais. غيكون واعر. عرفتي يرتاحوا لك التلاميذ. لا، يهضر بالعربية يمشي يجيب. ما يعاودش يدخل. Mais غادي نشوفوا راه القضيه، انا ما نكذبش عليكم، je peux toujours. اه mais oui. Il n'est jamais trop tard. لا، انا داير، انا بحالي بحال، انا في التفكير ديالي c'est بحالي بحال يونس. ماشي ما كنامنش بالدراسات العليا، وهذا مزيان ان الناس يقراو ياخذوا des diplômes وهذا سميتو. انا بالنسبة لي القراية c'est تاخذ منها الادوات باش تعلم تعيش وتدبر على راسك من بعد، juste même. Bah en fait انا متفق معك رشيد، parce que اصلا انت من كنا في الجامعة شنو كان كيقول لنا الاستاذ؟ كيقول لك 25% ديال القراية راه كنقراوها في القسم و75% ديال القراية راه الابحاث ديالك، الكتوبه اللي قريتي من بعد et cetera. يعني حتى ديك القراية اللي كنقراو في الجامعة راه ماشي هي اللي كتكملك وماشي هي اللي كتخليك تكون انسان ذكي ولا محترم في المجتمع ولا عندك des connaissances ولا شي حاجة اخرى. بقات في شنو كدير في ذاك الوقت الفارغ ديالك. الا كنتي كتفرج في المسلسلات وكنتي كتفرج في الحوايج qui sont stupides، غادي تولي شي انسان، ولو تكون قريتي غادي تولي un imbécile heureux عايش فوق الارض. اما الا درتي مجهود ديالك ومشيتي كتقرا بوحدك راه غادي تكون ذكي. D'ailleurs, je pense pas que des gens بحال Léonard de Vinci ولا René Descartes. ولا les grands philosophes و les grands mathématiciens اللي دازوا في التاريخ قراو داكشي في المدرسه، بالعكس. Exactement. قراو داكشي بوحدهم. Ouais. ما قراوش النشاط العلمي. Exactement. خلى هذا قال لك الحمد لله قرينا النشاط العلمي، بقى العلمي مشى، بقى غير النشاط. النشاط. والله الا. Non mais c'est vrai، تقفوا روسكم بروسكم، راه ما كايناش شي حاجة اللي سميتها oui انا خرجت من المدرسة بكري وما خلاونيش والديا وكذا. يمكن لك تقف راسك عبر. وانا عندي واحد القضيه، c'est vrai que شحال هذه كنت الكتوبه فاش كنت في ال lycée. Mais من بعد c'est اللي ولات vraiment une source ديالي ديال l'information، ولكن ما كنتفرجش في قناة وحده، كتلقاني كنزابي وشوف هنايا وشوف هذا الراي والراي سميتو. عاد اليوم عاوتاني مع يوتيوب وهذا تبارك الله عطا الله فاش تفرج. C'est التلفازه. La télévision، ouais. بزاف عطي 7-0، les documentaires، les histoires ديال العالم، فرنسا، امريكان، الانجليز، machin. C'est normal الواحد يفيد كتكون راسو. عندك ثقافة واحد شوية عامة وكتكون عارف من كل حويجه، عارف سميتو. غير انت بطبيعة الحال ما كديرش فيها راك expert، mais كتقاسم مع الناس، وحتى ملي كتكون مريح في شي مجمع كتجبد une discussion، تجبد شي نقاش، شي موضوع او شي حاجه، يكون عندك un minimum d'informations. ما قل ودل ديال سميتو، au moins بعدا عارفهم علاش كيهضروا. علاش كيهضروا. ماشي ديك اللعبة ديال المريح بحال قزيبير في سليله وكذا. ومن الفوق من كيكونوا عندك معلومات رشيد، كتقدر تلاقي حتى النقاط في عقلك، واخا ما تكونش عارف شي حاجة exactement، mais vu que عندك شوية د les connaissances تقدر تلاقي النقاط، والمنطق ديالك غيخليك Ça te pousse à réfléchir، كتدفعك انك كتولي كتفكر. Voilà. Voilà، علاش هذا دار هادي، علاش هذا قال هكا. واش الناس كيفاش كانوا عايشين شحال هادي وكيفاش عايشين دابا وكيفاش، voilà. وكتعرف شكون نتايا، الساس ديالك، راسك، machin، voilà. كتبحث حتى في مسائل دينيه، حتى في المسائل الروحية بينك وبين الله. بين الله. Voilà، c'est مزيان ان الانسان يطرح اسئله، ان الانسان يقلب انه يعرف، ان الانسان ما يبقاش غير ديك اللعبة ديال لا انا صافي هادشي اللي كاين، ما عندنا اش دير كاع هاد القراية هادي. راه ماشي قضية قرايه هي الدبلوم، وهذا كاينين ناس بطبيعة الحال خصهم يكونوا aujourd'hui encore plus aujourd'hui ملي كتشوف لانه الدبلوم صافي اليوم ولا واحد الحاجة اللي هي ضرورية وما نبقاوش. كان دايما راه قالها صاحب الجلاله في الخطاب ديالو، قال لك راه ماشي قضية انك خديتي باك ودزتي la fac صافي راك زعما، voilà. راه كاينه. ومنين تكلم على la formation، منين تكلم صاحب الجلاله على la formation التكوين المهني. Au fait ماشي c'était pas التكوين المهني اللي كان مقصود من خلال الخطاب الملكي، c'est la formation professionnelle، c'est انك كتمشي كدوز des stages وكتخدم هنا وتضرب تماره هنايا وتشوف هنا وتاخذ تجارب من هنا. هادشي هو اللي كينفع. اما الا جيتيني قاري وما عندكش التطبيقي، ما عندك شنو عندك؟ شفوي، زيد الهضري. La théorie. Non mais c'est vrai، les jeunes ديال على برا علاش كتلقاهم تبارك الله عليهم عارفين كيفاش يتعاملوا في شركة ملي كيمشي كيقلب على خدمه، ولا كتلقاه خدم سرباي في واحد ال restaurant، في واحد ال fast-food، وخدم سرباي في واحد القهوه، ومشات كتبيع الحوايج في واحد المحل ديال الحوايج، وعندك contact مع الناس. Tu vois، كتولي كتحرب قبل الوقت، ماشي 23 24 سنة صافي انت ولات عندك واحد الدماغ اللي واحد شي شويش غادي نقولوا مفيكسي في واحد القنت، ووليتي كتفكري في واحد التفكير، كتجي ما كتعرفش راسك كيفاش تتعامل مع الانسان. Donc خرجوا واحد شوية عافاكم ودفعوا وليداتكم انه في العطل الصيفيات مثلا هادشي يبقى مريح حداك انت شهر، شهر ونص، شهرين، حتى شهرين ونص، شهر يمشي تيبيع فيه ولا يشري فيه شي حاجة ولا يتعلم فيه شي حرفه ولا اي حاجة كتنفعك من بعد. سوق الخدمة اليوم، انا نقولها لكم، سوق الخدمة ديال اليوم راك خدام وغدا ما خدامش، وما عمرك غادي تعرف، ماشي ما تعرفش علاش. كيجي عندك patron كيقول لك اخويا صافي ما بقيتيش كدير، خصني نقص من ال personnel لانه كنخلص بزاف ديال les charges salariales انا عندي، وانت راك واعر، راه ماشي ضدك نتايا، mais هو parce que voilà كيمر بازمه ولا كيمر Dommage collatéral. ايوا شنو غادي، voilà exactement، شنو غادي دير؟ اش تريح في داركم تزاد تبكي؟ Voilà. سير دبر على راسك، شوف ليك شي حاجه. الا كنتي كتعرف دير شي حلفه صغيره، ولا انك مثلا في التيليك خدمتي سرباي، ماشي تخدم سرباي في قهوه، تصور لك واحد 2000 درهم comme salaire ديالك او شي حاجة بحال ما هكا، وزيد عليها pourboire، ماشي ال pourvoir، pourboire ديالك، voilà، وغادي تسلك راسك وغادي تخدمها واحد الشهر شهرين، وبيدمان كتقلب على حاجة اخرى وكتقلب على ما افضل. ما بقاوش دائما حنا كيقول لك لا انا قريت الطب نمشي نخدم سرباي. ما تكونش عندك شخصيه، ما عندي ما ندير لك. Ah oui. Quel week-end مهدي. ساكنين انتوما فينا قهوة كتجلسوا انتوما. نجي ليها دابا. ما بقاش عندي مع القهاوي بزاف انا، c'est un truc de fou. وليت بيتوتي. هما ساكنين انتوما. العار يا العار. الموت انا موت حبيبي. ياك الشريف. كتعبر. والله الا كتعبر. عارف رشيد شنو هي عينو كحلة وحاجبو خروبي؟ عارف اش كتعني؟ عاود ليا. عاود لينا. عارف، انا نفسرك على داكشي اللي عارف. زيد الخروبي. عينو كحلة وحاجبو خروبي. حاجبو خروبي هو زعما حاجبو غليظ. Non، عنده اللون بحال القهوي. اسحبني ملاقي. D'accord, ok. لا ما عندوش والو طروس الوطنيه، ولكن Version زوينة ديال هاد la chanson هادي d'ailleurs، اللي كتجمع ما بين جوج ديال les plus belles, enfin deux belles voix marocaines، ريموند البيضاوية والحاجة الحمداويه. غير كان شي هضره كيقولوا شحال هادي وا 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 وا، كتسمع كدير رشيد كيقرا. سمعك المدير. شافك المدير. لا، انت فاش غيقولوا شي حاجة غادا تقول اعتق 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 رشيد كيغرق وسمعك المدير. كيسمعك وكيشوفك. تحية داير السي رشيد والحاج و voilà الطاقم كامل. وغادي نساليو بطبيعة الحال الحلقة بعد نبقاو شوية مغاربه. C'est ça, c'est un son aussi اللي زوين. احواش يونس، كدير شي تجربه ولا ما فهمتكش شنو كتحاول دير؟ كنشازامي هاد الاغنيه. واه، قول لي انا نعطيك، نخرج لك اسيدي. هي والحاجة الحمداويه بجوج بغيتهم رشيد، بغيتهم بجوج اخي. الحاجة الحمداويه كاينه، راه ضرب كتب غيموند البيضاوية وحاجه حمداويه في يوتيوب راه تخرج لك دابا. وهذا حتى هو كتب احواش راه يخرجوا لك. رشيد، وهذاك le son اللي درتي في الاول l'émission. ها هذاك الاولاني. Les gens ولا معت. Les gens. كريستوف مايي، والي ما عقلتيش عليها. تقدر تصيفط لنا هادشي par SMS؟ صيفطوا لك par mail. درهم TTC. ودير l'accusé de réception. OK، هي عند من. كيقتلني داك، لا، اللي واعرة هو اللي كتلقاه داير داك réponse automatique في ال mail ديالو. كتصيفط un mail groupé، كيخرج لك واحد ديك اللعبة ديال bien reçu، ولكن كيتفرج ديك اللعبة ce message envoyé via. اكتيفاو معنا، الله يرحم لكم بها الوالدين واحد شويه. Merci beaucoup. طلبتي اسيدي الموجود، والله ما طلبتي الا الموجود. ابا المهدي، بلاتي، شكون اللي شاف فيكم واحد la vidéo؟ عرفتي شفتها البارح، الموت ديال الضحك. اه، ديال القطه؟ لا، ماشي ديال القطه. لا، هذيك بوحدو، هذاك بوحدو. هذاك واحد الاستاذة في افريقيا كاتبه في السبوره ديالها، كاتبه جوجل. D'accord، donc كتشرح لهم هادي G، هادي O، هادي O، هادي G، هادي O، هادي L، هادي E، وبغات ترجع زعما باش تقول لهم كلمة كامله، تقول لهم E قولوا قولوا. يجي لي فاسكات قال لك كذبوا علينا، انا كنت عارف سميتها جوجل، قولوا قولوا. La chanson اللي طلبتها السي المهدي هذه هي باش بدينا.